Évaluation de la production de l'écrit. Écris les mots suivants. اكتب الكلمات التالية. هنا كاتب لك هاد الكلمات هادو وقال لك عتعاودهم قدام النقطة. ان غون، ان غون هما دوك الليقات اللي كيدير اما حارس المرمى ولا دوك اللي كيديرهم النساء كيغسلو بهم الماعن ولا كيديرهم الطبيب او ان غون. ملي كيكونوا جامع كنقولوا دي غون ولا لي غون. اون فيات، اون فيات هي البنية الصغيورة. ان كيمونو، ان كيمونو واللبسة ديال الكاراتي. 40، 40 40 عتعاودها هنا. ان زيبغ، ان زيبغ وداك الحمار الوحشي اللي كيكون مخطط. ان بيجاما، ان بيجاما واللباس ديال الناس، بيجاما. كوبي، كوبي لا فراز، انقل الجملة. هذه هي الجملة اللي طالب منك انك تنقلها لتحت. Elle est interdit. علاش قلنا تانتردي؟ لان هنا كنديرو لا ليزون. نقدروا نقراوها elle est interdit ولكن من الافضل نقراوها elle est interdit de circuler sans casque sur sa moto. ممنوع انك تسوق الموتور بلا كاسك. de circuler تبقى تسركل يعني الدور بلا كاسك وانت راكب فوق الموتور ديالك سا موتو. Il est interdit de circuler sans casque sur sa moto. هنا ثالثا دوزو السؤال الثالث. complète les phrases. أتمم الجمل باش نكملهم. إما ne pas يعني شي حاجة نكملو نفيوها. مثلا je mange une pomme. آكل تفاحة. أنا بغيت نقول ما ناكلهاش غنقول je ne mange pas une pomme. أنا ما ناكلش. إذا الفعل كيكون وسط ne pas. avec هي مع. فهمت؟ je voyage avec mon père. كنسافر مع الأب ديالي. sans هي بدون. مثلا je bois le café sans sucre. كنشرب القهوة بلا سكر. quand هي حينما ولا عندما. quand j'étais petit مثلا. ou bien مثلا تقول التلاميذ كيخرجوا من القسم من كيدق الجرس تقول les élèves sortent de la classe quand la sirène ولا quand la sirène sonne. من كيضرب الجرس من كتصوني الجرس كيصوني الجرس. il faut traverser. خاص تقطع. هنا عندك شي حاجة بيناتهم اللي مدورة على الفعل هي ne faut pas. ما خاش هنا لو فيرب falloir يعني يجب. هنا كتقول ما خاش نقطعو traverser quand حينما ولا عندما. le feu est vert كيكون الضوء خضر. ضوء خضر يعني الطوموبيلات راه كيدوزو ما خصش تقطع في ذاك الوقت. الجملة الثانية سليم se lave. سليم كيغسل avec de l'eau et du savon. كيغسل باش كيغسل وجهه ولا يديه باش بالماء
والصابون بواسطة الماء والصابون. On ne peut pas vivre ما نقدروش نعيشو. On ne peut pas vivre ما نقدروش نعيشو sans eau بدون ماء. ندوزو رابعا. Complète les phrases avec et, il, nous. Et كتعني هي هو. Et هذا le verbe être في troisième personne du singulier. Il كتعني هو. il كتعني هم. هذا هو في الجمع. المفرد هو أي واحد كنهضروا عليه هو غائب، وهنا بزاف غايبين كنقولوا il هم. نو هي نحن بطبيعة الحال. شوفوا الجمل وكل حاجة شنو يناسبها. voici un pyjama. ها هي واحد البيجامة. et un manteau ومعطف ومونطو. ها هي بيجامة و إذا مكنشوف بيجامة وكنشوف مونطو إذا غيكون بيناتهم و غنستعملو هادي أي. قلنا شي حاجة ne va pas à l'école. إذا هنا كنشوفو لو فيرب aller à troisième personne singulier. إذا نديرو لها هاد il هادي. il ne va pas à l'école. هو ما مشاش للمدرسة. car لأنه مريض. il est malade. le verbe être. il est malade لأنه مريض. هنا جو في الجمع. إذا غنستعملو معها il هم يلعبون ensemble مجتمعين يعني مجموعين sur le terrain فوق ملعب كرة القدم terrain de foot. aidons هنا le verbe aider première personne plurielle هو nous aidons les pauvres. نحن نساعد الفقراء. تمرين 5. mais en ordre دير في الترتيب المناسب ولا رتب les syllabes المقاطع الصوتية pour écrire des mots لكي نكتب كلمات. هنا عندك كرو وهنا ديل وهنا كو. إذا شنو اللي كيناسبها هو أننا جمعنا لهم غيرنا لهم الترتيب ديال الكلمات. كروكوديل. كروكوديل كتعني التمساح. كروكوديل. هنا عندنا ماغ وغيت وغ. فين فيتسامح هاد الكلمة مثلا نحاولو نقلبوهم. ماغ غيت غ. شنو يمكن تكون هي مارغريت. مارغريت هو واحد الزهرة ديال الأقحوان كتسمى الأقحوان. هنا سون اون بلو. شنو غتكون من هنا غيروا لها الترتيب غنلقاو بأنها ensemble كتعني مجموعا نمشيو مجموعا. on va ensemble à l'école كنمشيو مجموعا للمدرسة. mais تمرين 6. mais les mots en ordre pour écrire une phrase. الفوق المقاطع الصوتية باش قدناهم رتبناهم باش داروا لنا كلمات صحيحة. هنا عندنا كلمات ما مرتبنش وغنقادوهم في ترتيب مناسب باش يعطيونا جملة صحيحة. indispensable هي ضروري. pour les l'eau الماء. et la vie يعني هذا الفيرب être وهنا la vie الحياة. إذا على من كنهضروا اللي ضروري للحياة هو لو. إذا نبداو به لو أي الماء هو indispensable ضروري ولا أساسي.
pour la vie من أجل الحياة، يعني إذا ما كانش غادي نموتو. pour la vie ديال كل الكائنات الحية، الماء ضروري لحياتها. دوزو السؤال اللي موراه، هو السؤال التمرين رقم 7. اكتب une phrase جملة sur le même modèle que l'exemple donné. اكتب جملة واللي تطبق فيها ديرها بحال هاد النموذج اللي عاطينك. شنو النموذج؟ كيقول voici 2 sacs et un cartable. ها هما 2 سيكان ومحفظة. كدير شي جملة بهذا الشكل هذا، يعني في هذا القالب. voici 2 pommes et un avocat. ها هما 2 تفاحات وواحد لافوكا. لافوكا ماشي هنا كنقصدو به المحامي، كنقصدو به العصير، ديك الفاكهة الخضراء اللي كنديرو بها العصير. un avocat. écris تمرين 8. écris ce que te dicte ton enseignant. اكتب هذاك الشيء اللي كيفتي عليك الاستاذ ديالك ولا الاستاذه ديالك. غيفتي عليك هي هذه. il ne faut pas ما خاش تلعب. ne faut pas jouer dans la rue. ما خاش تلعب في الطريق، ما خاش تلعب في الطريق. وهكا كملنا هاد الصفحة 100 اللي هي